نحب نقول ميرسي للستاف نتاع كرياتيف لاب الكل على الأوبورتونيتي هذه، وسبيسيالمون ريم خاطر هي بروبوزيت عليا باش نعملوا معاكم تولك وانسيستيت، وديجا اليوم جات فكرتني دونك ميرسي ليها. باش نحاول نزرب شويه وما ندخلش برشا في لي ديتاي. دونك اليوم مش عارف نحكي لكم على الكلاود ناتيف. نبريزونتي روحي، انا عبير حمزي، نقرا تروازيام ديال في ليزي، وتوي كنعمل في ستاج نتاعي في ستارت اب اسمها بروكتيو. سبيسياليتي نتاعها تو سكي كونسلتينغ في دومين كلاود نيتيف وديفوبس. دونك قبل ما ندخل في السوجي نحب نعطي كلكم مو كلي. اللي راه روحو بعد التولك هادي انتريسي باش يكمل يعمل ريشيرش في السوجي هادي. دونك لي مو كلي هذوما باش يعاونوه باش يلونتي ريشيرش نتاعو بالصحيح. جوست كونسي صغيره، ماذا بيكم لي ريشيرش يكونوا بالانجلي هكاك باش تلقاو برشا دي ريسورس ويكونوا جايين معناها دي ريسورس صحاح من السورس. لي مو كلي هما كلاود كومبيوتينغ، مايكرو سيرفيسز، ديفوبس، سي ان سي اف اللي من بعد ان شاء الله نحكي لكم عليه شنو، دوكير، كونتينر اوركستراتور وكوبرنيتس. دونك الحكايه وما فيها يا جماعه مربوطه بفينومين يونيفرسال قاعدين نلاحظوا فيه الناس الكل بريود الاخرى، اللي هو ترانسفورماسيون ديجيتال. لي سوسيتي الكل مهما كان السيكتور داكتيفيتي نتاعها قاعده تحب تعمل ترانسفورماسيون ديجيتال. ماهيش حكايه عناد ولا حكايه توندونس. لي سوسيتي هذوما لاحظوا انه البروفيل نتاع لي كليون نتاعهم قاعد يتبدل. تويك العباد الكل ولات اورينتي ديجيتال. الناس الكل ماذا بيا تقضي قضيتها اديستانس، اللي ما عندوش بي سي باز راهو عنده سمارت فون. دونك اذا كان ما يعملوش ترانسفورماسيون هذه راه باش يخسروا لي كليون نتاعهم. فما حاجات متفاهمين عليهم الناس الكل، انه الترانسفورماسيون ديجيتال باغ اكزومبل يلزمها تتخدم على 3 اكس. يلزمنا ترانسفورماسيون نيفو نتاع البروفيل نتاع العباد نعملوهم ريكروتمون، او نيفو دو بروسيسوس نتاع الخدمه نتاعنا، وزاده في لي زوتي اللي نستعملوهم في الخدمه. حاجه اخرى متفاهمين عليها الناس الكل، انه لوبجيكتيف نتاع ترانسفورماسيون ديجيتال يلزم يزيدني في الرابيديتي نتاع البرودكسيون و ميم طون ما يمثليش من الكاليتي. هذوما حاجات معناها واضحه للناس الكل، والناس الكل يعرفوا. شي كيقول انه لي سوسيتي ما مشاتش معاهم ترانسفورماسيون سي كو يابليكيو في حاجات بالغلط وما همش معناها فما حاجه غلطه في الحكايه. دونك باش نوصلوا نعرفوا احنا الريسيت نتاع الترانسفورماسيون ديجيتال الصحيحه، يلزمنا نعملوا تلا ونشوفوا احنا البروسيسوس باش تصنع ابليكاسيون للوجيسيال كيفاش يصير. البروسيسوس باش نعملوا ابليكاسيون للوجيسيال يخدم على 3 اكس برينسيبل. الاكس لوليني اللي هو الاركيتكتور نتاع الابليكاسيون نتاعنا، الانفراستركتور اللي باش يصير عليه الديبلويمون نتاع الابليكاسيون، والاكس الثالث هو ديليفري اللي هي الميثود نتاع الخدمه، معناها كيفاش ليكيب تصير كولابوراسيون بيناتهم باش يخدموا الابليكاسيون. على الاول كنا نخدموا دي زابليكاسيون تيب نتاعها مونوليث. لي زابليكاسيون مونوليتيك هما لي زابليكاسيون اللي الكود كامل يريزيدي في بلاصه واحده. نلقاو نفس الكود هو اللي يعمل لي تريتمون دو دوني، نفس الكود اللي يعمل البيزنس لوجيك نتاع الابليكاسيون، اللوجيك ابليكاتيف، ونفس الكود هو بيدو فيه الانترفاس يوتيليزاتور. نلقاو نفس الكود يخدم هذايا الكل وبفرد لونغاج. النوع هذا نتاع لي زابليكاسيون كنا نعملوا له ديبلويمون على دي سيرفر فيزيك. كنا نخدموا الميثود تراديسيونيل برشا اللي هي الميثود واترفول. الميثود واترفول اللي البروجي فيها عنده سيكل دو في لينيير. اش معناه ناخذوا كاي تشارج مع عند الكليون ونقسموا الخدمه نتاعنا سور دي فاز. دونك من الاول ديجا عندنا فيزيون على البرودوي فينال باش نوصلوا له. نقسموا الخدمه على دي فاز، كل فاز عندها دوري نجم توصل معناها 4-3 شهور، وهذا اللي يخلي انه الابليكاسيون ما نوصلوا نخدموها كان معناتها تنجم تشدنا عام ولا عامين. دونك تشد برشا الابليكاسيون باش تخدم. البروبليم الثانيه في الميثود واترفول اللي هي اكزامبل كي تصير غلطه في فاز من لي فاز اللي باش يتعدى ويخدم الفاز اللي بعدها لازم يتحمل مسؤوليه الغلطه اللي صارت في الفاز اللي قبلها. دونك لي فاز ديبون برشا من بعضهم. هذه على الاول كيفاش كنا نعملوا لي زابليكاسيون ولا لي لوجيسيال. بعد صارت ايفوليسيون تعدينا دوزيام نيفو، ونيفو داركتيكتور تعدينا لاركتيكتور بلوز او موان ديستريبيوي اللي هي نقولوا عليها اسوا. الاسوا في السنين الاخرانيه عملت بوز برشا، معناها العباد الكل تحكي عليه. هي سيرفيس اورينتد اركيتكتور، دونك اركيتكتور اورينتي سيرفيس. ما عادش نفس الكود يخدم لي في كل شيء. شدينا الابليكاسيون تاعنا وقسمناها دي ويب سيرفيس. دونك ركزوا على كلمه ويب سيرفيس، معناها الكوميونيكاسيون باللي سيرفيس ديجا باش تصير بالويب، وبرينسيبالمون البروتوكول اكس ام اي. دونك الكوميونيكاسيون مع لي ويب سيرفيس يحكيو بالاكس ام اي.
دونك هذه اكزامبل باش نعطي اكزامبل مثلا في الفوكابولير نتاع جماعه لي ديفلوبر ويب نقولوا سيرفيس فرونت اند وسيرفيس باك اند حاجه كيما كيك. في الانفراستركتور جي يلقاو اذا كان انا شاك فوا باش نصنع سيرفيس جديد باش كوموند في السيرفر ونزيد نضيع وقت باش نعمل كونفيغوراسيون ريزو وسيكوريتي وكحكايه هذيك الكل ما تساعدنيش، ما عنديش سيرفيس واحد، عندنا برشا دي ويب سيرفيس. دونك تعدينا في الانفراستركتور تعدينا اليوتيليزاسيون تاع لي ماشين فيرتوال كيف في الميثود نتاع الخدمه، معناها ليكيب كيفاش قاعده تخدم ما عادش تساعدنا الميثود ووترفول، ما عندناش ويب سيرفيس واحد، عندنا برشا. اذا كان كل سيرفيس باش نضيع فيه هنا معناها عام كامل ولا عامين نشوف كيفاش باش نخدموا ما يساعدنيش. دونك تعدينا الميثود اخرى اللي هي ميثود اجيل. الميثود اجيل اللي هي ميثود انكريمونتال، الخدمه تتقسم على دي بيريود صغار برشا بارابور للفاز اللي في الميثود ووترفول، نسميهم لي بيريود هذوما دي سبرينت. اشاك فوا نعملوا دي سبرينت جدد نفاليديوهم باراليل مع الكليون تاعنا، وبالفيدباك اللي يعطينا تاعنا نرجعوا نحسنوا في الابليكاسيون ونزيدوا نعملوا ليفريزون للكليون. وتبقى هكاك في سيركل البزوان لهنا ما عادش ستاتيك كما في ميثود ووترفول، ولكن البزوان تاع الكليون ديناميك. دونك الكليون كي يلقى انك اشاك فوا هو عنده بزوان تخدمه له دونك يولي ساتيسفاي اكثر. كي نجي نشوفوا لهنا جوست رمارك على الميثود اجيل. الميثود اجيل اكثر واحده معروفه هي سكرام، العباد الكل تعرفها معناها. اما البروبليم تاع الميثود سكرام ماهيش ابليكابل على كي يبدا النومبر نتاع ليكيب صغير. دونك هي كصدقني ربي لازم نومبر مينيموم 7 معناها في ليكيب باش تنجم تابليكي سكرام. احنا باغ اكزومبل نخدموا كانبان، نلقاو لي اغلبيه لي زيكيب في لي زورغانيزاسيون يخدموا هكا، هذه الميثود نتاع الخدمه نتاعهم معناها نجمو نقولوا هذايا البريزون. مي مش هذا وين نحبوا نوصلوا. هذاك صارت ايفوليسيون تعدينا تروازيام نيفو. عجبتنا الحكايه في النيفو داركتيكتور انه ولينا نحكيو على اركتيكتور ديستريبيوي. عجبتنا الحكايه وقلنا نمشيو في الحكايه بيسك السوا هي بلوز او موان ديستريبيوي. دونك حبينا نحسنوا في الحكايه هذه وتاع الاركتيكتور سون ديستريبيوي لاش تكنيك 100% ديستريبيوي. والانديبوندونس هذه ربحنا برشا حكايات. الحاجه الاولانيه اللي ربحنا الانديبوندونس انه معناها كل ميكرو سيرفيس عنده سيكل دو في نتاعو انديبوندامون من لابليكاسيون كلها. هذايا خلينا نجمو نسيو الخدمه نتاع برشا دي ميكرو سيرفيس اون باراليل والبرودكتيفيتي زادت بيان سور. باش نعطي اكزامبل مثلا انت عندك اكزامبل نتاع ابليكاسيون كالكولاتريس كي باش تمشي لاركتيكتور ميكرو سيرفيس كل فونكسيوناليتي تخرجها ميكرو سيرفيس. الانديبوندونس بين لي ميكرو سيرفيس ربحني حالي انا كل ميكرو سيرفيس نجم نخدمو بلون مش بجافا نجم نخدم سوستراكسيون ببايثون باغ اكزومبل ما تقلقنيش الحكايه. دونك سي سا لاركتيكتور ميكرو سيرفيس. وحاجه اخرى ما عجبتنيش في الاركتيكتور اس او انه الكوميونيكاسيون تصير بالاكساميل اللي يعرفوا دونك البون باسونت كليها الكل. كي تعدينا الاركتيكتور ميكرو سيرفيس صلحناها الحكايه هذه وردينا الكوميونيكاسيون تصير بالريست. او نيفو دانفراستركتور صارت ايفوليسيون زاده. الانفراستركتور كلاود كيف جات قصت مع تو سكي انفراستركتور تراديسيونيل. دونك جاب لنا برشا حاجات باهيه مي اهم حوايج هي الاستيسيتي. ولات عندنا انفراستركتور الاستيك. اش معناه اون كيلكو سكوند تنجم تصنع دي سيرفر وتعمل لهم الكونفيغوراسيون تاعهم. هذه اهم حاجه. حاجه ثانيه من لافونتاج نتاع الكلاود انه سكالابيليتي. ثاني حاجه هي سكالابيليتي. لي ريسورس اللي تصير لهم كرياسيون في الكلاود معناها كيف اون كيلكو سكوند تحطهم اوف اون كيلكو سكوند ترجعهم اون. معناها الحكايه ولا باش تسكر سيرفر وتعاود تحل ولا ما تاخذش برشا وقت كيما في الانفراستركتور تراديسيونيل. اهم حاجه تويكا في جابتها الانفراستركتور كلاود اللي ولينا نحكيو على الانفراستركتور بروغرامابل. ما عادش نديفلوبي البيزنس لوجيك نتاع الابليكاسيون كها ولينا نديفلوبي الانفراستركتور نتاعها معناها تكتب كود باش تصنع الانفراستركتور. هذه اهم حاجه جابها الكلاود وفريمون معناها العمد عليها. في الكونتكست نتاع الانفراستركتور كلاود نحب نحكي على دو زوتي امبورطون على الاخر اللي هما الدوكر والكوبرنيتس. باش نحكي عليهم كلمتين فيت في جوست معناها تكون عندكم عليهم فكره. الدوكر هو اوتي نصنعوا بيه دي كونتينر. للي ما يعرفش الكونتينر هو ميثود نتاع فيرتواليزاسيون. الميثود نتاع فيرتواليزاسيون ما اخف برشا من الفيرتواليزاسيون تراديسيونيل نعرفهم لي ماشين فيرتوال. علاش اخف؟ احنا كيفاش نعملوا ماشين فيرتوال؟
نستحقوا اوتي نتاع فيرتواليزاسيون كيما فيموير وفيرتوال بوكس، نتيليشارجيو ايماج ايزو ونصنعوا بها سيستم ديكسبلواتاسيون فوق السيستم ديكسبلواتاسيون نتاعنا. جاو يشوفوا لقاو احنا ما نستحقوش سيستم كامل باش نرانيو، معناها مش بالضروره تستحق سيستم كامل باش تراني بحاجات معينين. اون بليس كي انت باش تعمل سيستم فوق سيستم ديجا عندك انت فما حاجه قاعده تتعاود اللي هي الكرنيل. عندك الكرنيل في البي سي نتاعك وتزيد تنستالي كرنيل اخرى فوقها باش تخدم سيستم اخر. هذه اللي جابوا النوسيون تاع كونتينر، جاو عملوا قلت ليماج ليزو هذيك نحي منها الكرنيل، الباقي الكل صنعوا به حاجه اسمها ايماج دوكر، وبها هي قاعدين يعملوا في دي كونتينر اخف برشا من ماشين فيرتوال. لي كونتينر هذوما توا كيف يراني يلزمهم مونيتورينغ، يلزمهم كونفيغوراسيون، يلزم كي واحد تصير فيه مشكله ويكراش يلزمك انت تصنع كونتينر اخر. هذايا الكل تبع الاوركستراسيون تاع لي كونتينر اللي جاي بها لوتي كوبرنيتس اللي هو ليه بالحاجه هذه. كوبرنيتس ما يعوضش الدوكر، يخدم فوق الدوكر، دونك من غير الدوكر كوبرنيتس ما يخدمش. دونك هذه معناها الحاجات المهمه في الانفراستركتور كلاود. من بعد في الميثود نتاع الخدمه جينا نشوفوا نلقاو اذا كيفاش نكملوا نخدموا بالميثود اجيل ما يساعدناش. علاش؟ خاطر الميثود اجيل كيف جات مركزه اكثر على الكوتي انها تحسن في البرودكتيفيتي نتاع ليكيب ديف. معناها كي نقول ليكيب ديف هما لي تيستور والديفلوبر مع بعضهم. دونك هي جات باش تحسن في الميثود نتاع الخدمه نتاع لي ديفلوبر. فما بارتي كبيره من الخدمه من البروسيسوس كيفاش تصنع لابليكاسيون هي مخزرت ليه الجمله اللي هي ليكيب برود. الديفلوبر يديفلوبي قد ما يحب هو، ان شاء الله حتى كل يوم يصنع لك ميكرو سيرفيس جديد. يعني يديفلوبي اللي يحب هو على اللوكال هوست نتاعو، مي اللي ديفلوبي فيه باش يوصل للكليون. ليكيب برود هي اللي قاعده تخدم في الخدمه هذه، دونك هذا رول مهم على الاخر. دونك كيف جات لاركتيكتور ميكرو سيرفيس ومع الميثود اجيل الروندمون تاع الديفلوبر زاد برشا، دونك ولاو فما رابيديتي في الديفلوبمون وفريمون يخرجوا معناها دي برودوي فيسا فيسا. مي كي ليكيب برود قاعده معناها كيف نفس الريتم ما تبدل حتى شيء. ميم جاتهم انفراستركتور فريمون للاستيسيتي نتاع الكلاود وكل شيء باهي في الكلاود عطى رابيديتي، مي الرابيديتي هذه ماهيش سوفيزونت. علاش؟ خاطر ليكيب برود مازالت تخدم في كل شيء مانيوال، تعمل في الكونفيغوراسيون ريزو مانيوال، تصنع في لي سيرفر مانيوالمون، هذا الكل قاعد يصير مانيوال. وهذا اللي خلى لي ديفلوبر يتشيكيو اللي هما قاعدين يديفلوبيو فيسا، مي يديفلوبيو فيه مش قاعد يوصل للكليون فيسا. دونك ميثود اجيل ما عادش تساعدنا، لازمني ميثود جديده تخلط ليكيب برود على نفس الريتم اللي يخدموا به لي ديفلوبر اللي هي الميثود ديفوبس. ديفوبس ماهيش جات باش تعاود الميثود اجيل. الميثود اجيل بارفيت لليكيب ديف، معناها مساعدتهم على الاخر، تعطي في ريزولتا باهيه، مي لازمنا نخدموا على كوتي الاوبريشنز. معناها ليكيب برود لازم نخدموا عليهم ونطلعوا في الريتم نتاعهم. دونك كي نقول ديفوبس هي اسمها ديفوبس، اما فريمون فيها اوبس برشا اكثر من الديف. هكا كلمه الديف اللي تزادت من الاول انه البروفيل ديفوبس جوست يلزم يكون عنده مونتاليتي ديفلوبر باش ينجم معناها يفهم لي ديفلوبر وينجم يحط روحه في بلاصتهم باش يتخيل شنو هي البزوان نتاعهم وشنو يحبوا بالضبط. برمي الكاركتيرستيك نتاع الديفوبس اهم حوايج في الديفوبس، ما نجمش نحكي على كل شيء، مي اهم حوايج انه البرودوي نتاعنا ولا عنده 3 ستيت، معناها ولا عنده 3 زيتا. ليتا الاولاني اللي هو ديزايرد ستيت، انت كيف تكتب كود نتاع الابليكاسيون تاعك وتحطه في الجيت نقصد كي نقول جيت راهو مش معناها جيت، ينجم يكون حتى اس في اي روتين تاع جيستيون دي فيرسيون. كي انت تكتب كود وتحطه على الجيت، هذاك الديزايرد ستيت هذاك انت شي تحب الابليكاسيون تاعك تاع شنو تحبها تخدم معناها. من بعد من الجيت كي نتعدى وتبدا تراني الابليكاسيون تاعك، قلت الميثود ديفوبس برمي الحاجات المهمه اللي جات بهم انه الابليكاسيون تاعنا ولا عندها 3 ستيت. باهي من الحاجات المهمه اللي جات بهم الديفوبس انه ولات الابليكاسيون عندها 3 ستيت. هو الكود اللي ديزاين له بوش للجيت ولا للسبيان واضح. ديزايرد ستيت هو الكود اللي نبوشيوه، من بعد الكود هذاك كي يولي رانيا في السيرفر معناها يولي يخدم،
هذاك الرانينج ستيت. الديفوبس جات وزادتنا ستيت ثالث، اطار ثالث اللي هو المونيتورينج ستيت، انه احنا نبقاو نعسوا على الابليكاسيون هي تخدم، خاطر انت احنا الابليكاسيون نخدموها ومن بعد نتستيوها كيفاش نحطوا دي سيناريو معينين، معناها نتخيلوهم احنا انهم باش يصير فيهم فيلينغ معناها. مي على قد ما تتخيل ديما لي سيناريو ريال فريمون يصدموك، يعني ساعات يصيروا دي سيناريو جامي تخيلتهم. لي سيناريو هذو مش كل شيء لي كليون بعد يجي يعمل ريكلاماسيون احنا نصلحوا. كي جات الميثود ديفوبس قالت علاش نستناو في الكليون انه يفيق بالفوت ويجي يعمل ريكلاماسيون، خلينا نعمل المونيتورينغ. بالمونيتورينغ هذاك نبقاو نعسوا على الابليكاسيون وهي تخدم، باش كان صارت غلطه ساعات ما نوصلوا نصلحوها قبل ما يفيق بها الكليون جمله. وساعات فما حاجات دي سيني في ليتا نتاع لابليكاسيون فريمون يقول لك راهو لابليكاسيون باش تصير فيها مشكله بعد نهارين ثلاثه. لي سيني هذوما لي كليون كي يشوفهم ما يفهمهمش، اما انت كتابع الاي تي معناها عبد تخدم في الاي تي تنجم تفهم اللي صار والسيناريو هذاك ما راهوش يعمل لك مشكله في المستقبل. دونك بالوقت تدخل وهكاك تخلينا نعملوا بريفونسيون لبرشا مشاكل تنجم تصير. دونك سي سا معناها اون جينيرال شنو هي ديفوبس. من بعد البروبليم اللي في معناها السوسيتي كيفاش تخمم تويكا، معناها اغلبيه لي سوسيتي كيفاش يخمموا اللي هذوما تروا ترانسفير هذا. كي نجي نشوفوا مثلا في لي زارتيكل اللي يحكيو فيهم هاي باش نعمل ترانسفورماسيون ميكرو سيرفيس ولا باش نعمل ترانسفورماسيون ديفوبس ولا باش نمشي نخدم كلاود، ما همش قاعدين يشوفوا اللي لي تروا ترانسفورماسيون هذوما فريمون معناها مربوطين ببعضهم، ما تنجمش تمشي لواحده من غير ما تمشي للاخرى. معناها كي تعمل ترانسفورماسيون على اكس واحد من لي زاكس هذوما بيان سور باش تطلع خاسر في الاخر، خاطر هما يلزمهم يصيروا مع بعضهم. علاش؟ اكزامبل الاركتيكتور ميكرو سيرفيس تحب الانفراستركتور كلاود، علاش؟ خاطر احنا ماذا بينا كل ما نعمل ميكرو سيرفيس حطوا انت في كونتينر وديريكت حطوا كلاود وارتاح من معناها باش تركز انت في الديفلوبمون ترتاح من كوتي انفرا هاكا الكلاود يتلهى بها. الانفراستركتور كلاود كيف تحب اركيتكتور ميكرو سيرفيس، علاش؟ على خاطر راهو الكلاود يعطيك برشا دي سيرفيس، اما راك انت تخلص معناها يفكتر عليك حتى اقل حاجه يفكترها عليك. دونك احنا ماذا بينا نخدموا كان اللازم في اللازم على الكلاود ديجا، معناها العباد يتستيو في اللوكال ومن بعد الكلاود يخرجوا كان تو سكي برودكسيون. لي زابليكاسيون مونوليث مش معناها ما نجمش نرانيهم في الكلاود، نجم، اما انت ابليكاسيون مونوليث كود كامل معناها زيرو سكالابيليتي، معناها هي الابليكاسيون تخدم بكلها هي تسكت بكلها، ما تنجمش ما تكونتروليها. كي تبدا اركيتكتور ميكرو سيرفيس، لي ميكرو سيرفيس اللي ما حاجتكش بهم ما تخدمهمش وقت اللي حاجتك بهم هاكا تخدمهم، وهكاك تولي معناها فما كونسوماسيون اقل. وهذوما زوز باش ناخذوا لي بينيفيس نتاع الاركتيكتور ميكرو سيرفيس والانفراستركتور يلزمنا ميثود نتاع خدمه كيما ديفوبس. دونك الاصح ما نقولوش ترانسفورماسيون ميكرو سيرفيس ولا ترانسفورماسيون كلاود كومبيوتينغ ولا ترانسفورماسيون ديفوبس، الاصح نقولوا ترانسفورماسيون كلاود ناتيف. كي تحل جوجل ديجا تلوج ديفينيسيون تاع كلاود ناتيف ولا ابليكاسيون كلاود ناتيف باش تلقى سي اون ابليكاسيون ديديي انها تراني على الكلاود. اش معناها ابليكاسيون ديديي باش تخدم على الكلاود؟ معناها راهي ابليكاسيون اوبتيميزي، معناها راهي ما تاخذ كان اللازم في اللازم، الكلاود متخدم كان اللازم في اللازم. دونك سي سا ابليكاسيون من الاخر، معناها ابليكاسيون كلاود ناتيف راهي ابليكاسيون الاركتيكتور نتاعها ميكرو سيرفيس. كل ميكرو سيرفيس نعملوه نحطوه في كونتينر دوكر ولا غيره وتعمل له ديبلويمون على كوبرنيتس كلاستر اللي هو يبدا ديجا في الكلاود وتخدم على ليكيب تخدم بالميثود ديفوبس. دونك هذايا لي ريكومونداسيون باش تقول راني نعمل في ابليكاسيون كلاود ناتيف. لي ريكومونداسيون هذوما منين جبناهم الكوميونيتي من عباد خدمت وجربت ودونك خرجت بريزولتا وعطاونا لي ريكومونداسيون هذوما سولون معناها لي ريزولتا اللي لقاوهم هما. الكوميونيتي هذه كوميونيتي كبيره برشا اكتيف على الاخر، اسمها CNCF Cloud Native Computing Foundation. تعطينا دي ريكومونداسيون مش كان على البيست براكتس واللي زوتي وكل شيء تلقى فيه. دوك ننصحكم تعملوا طلع على السيت نتاعها cncf.eu. تعطي لي ريكومونداسيون فريمون حاجه معناها اون ديتاي، معناها
لي ديتاي الكل تعطيك البيست براكتس معناها. ما فماش مش معناها لي ريكومونداسيون هذاكم يلزمنا نطبقوهم تلكيلي. فما دي زيكسيبسيون. علاش؟ على خاطر باش نعطي اكزامبل من اول لي سوسيتي اللي عملت ترانسفورماسيون كلاود ناتيف. نتفليكس وقت اللي مشات نتفليكس كلاود ناتيف خدمت اركيتكتور ميكرو سيرفيس، خدمت بالميثود ديفوبس، ما خدمتش لي ميكرو سيرفيس نتاعها ما حطيتهمش في دي كونتينر على خاطر الكونتكست نتاع الخدمه نتاعها تو سكي ستريمينغ والكل رات انه ما يساعدش انه باش يخدم على دي كونتينر، بقات تخدم بلي ماشين فيرتويل. اما هذا ما يمنعش انها عملت ترانسفورماسيون كلاود ناتيف ونجحت فيها. وكيفاش تعرف روحك تجيب لي ريزولتا بعد تلقى روحك انك قاعد تربح، الكليون تاعك ساتيسفي، معناها البودجي نتاعك ما عادش كيما قبل نقصت في البودجي وتشكي كونسوماسيون والكل. دونك سي سا هذه وفات البريزونطاسيون. جوست نحب نحكي معنا اونتر بارونتيز. برشا عباد يسالوا معناها يسالوني يقولوا لي بروفيل ديفوبس كيفاش نجم نولي بروفيل ديفوبس. هو راهو اونتر بارونتيز معناها ما فماش انجينيور ديفوبس. راهو الانجينيوري ماهيش بالدبلوم، ماهيش باش تتخرج انجينيور ديفوبس، راه بالبراتيك هذا الكل. ديجا كلمه دبلوم انجينيور مونتاليتي جابوا هنا الفرنسيس معناها في امريكا وكندا وهي تلقى الماستر انجينيور دبلوم انجينيور. دونك باش تكون انت ديفوبس فريمون يلزم عندك ديت لونتروتيان. اول كي يسال فيا اللي عادي لي لونتروتيان قال لي تعرف اش معناها كلاود؟ قلت له لا. قال لي تعرف اش معناها ديفوبس؟ قلت له لا. قال لي تعرف اش معناها كوبرنيتس؟ قلت له لا. قال لي اكسبت. المره الاولى بهت انا قلت شبيه عمل هكا ما نعرف حتى شيء يقول لك ايه. ومن بعد جيت نشوف قال لي راهو الدومين هذا جديد على الاخر. دونك لازمنا عبد فريمون كي اللي مخه فيرج باش يكسبتي الشونجمون. كي باش يجي يخدم ديفوبس وميكرو سيرفيس مع عبد خادم مونوليث عنده 20 سنه باش يلقى ريزيستانس كبيره. دونك انت عليك كان تاخذ الباز وهذوما راهم بالبراتيك من بعد في الخدمه تتعلمهم الكل. دونك سي سا كهو. ميرسي. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. عبير. يعطيك الصحة عبير. صحة. صحة يا بيرو. ركز في